السلام عليكم ومرحبا بكم في القناه ديالي، قناه التفوق والنجاح. بالنسبه للقناه ديالي كيف ما سبق لي ودرت التقديم غادي تكون شامله لكل المواد الجهوي اللي غتمتحنوا فيها في الاخر العام في الامتحان الجهوي اولى باك. غادي تكون ان شاء الله سلسله شامله جامعه. كل ماده غادي تخدموا على حده وبالموازاه مع الامتحانات الجهويه. فكما كتعرفوا الاغلبيه التلاميذ عندهم مشكل في الماده الفرنسيه، وهي اللي كيعانيو منها بزاف، وما يعني هادشي اللي كيأثر عليهم، ما كيقدروش يكتبوا لا برودكسيون اكريت، وما كيقدروش يجاوبوا على الاسئله ديال لا لونغ. دونك حنا غادي نحدوا من هذا المشكل. غادي نديروا ان شاء الله شي سلسله، وبموازاه معها غادي نديروا امتحانات جهويه باش تكونوا كومسا غادي نفهموا. كيف ما كتعرفوا ان في العام كامل عندكم 3 لي غومون، عندكم لا بواط ميرفي في الدوره الاولى، كاينه اونتيغون في الدوره الاولى، وكاين لو ديرني جور دان كونداري في الدوره الثالثه. يعني على حسب كل استاذ كيفاش كيخدم، كاين اللي كيسبق وحده وكاين اخر اخرى، كل واحد وخدمته. دونك حنايا الاغلبيه انهم كيبداو لا بواط ميرفي كيديروها في الدوره الاولى وغادي نخدموها. حنا كيفاش غادي نخدمها؟ غادي تكون مقسمه، يعني كل شابيتر نخدمو بوحدو، وكل شابيتر غادي نقسموه. كيف ما كتعرفوا كاين دي شابيتر لي طوال، يعني غيتقسموا دي بارتي. يعني حنايا بالمفهوم يعني غنشرحوا لو تيكست يعني بكلمه بكلمه ونحاولوا نفهموه مزيان. كذلك كيكونوا لي كور دو لونغ و لي برودكسيون اكريس من النماذج ديالهم، وغنخدموا على امتحانات جهويه ان شاء الله. باش كومسا يكون عندكم واحد النقطه مزيانه وتخول لكم باش انكم دوزوا العام المقبل الثانيه البكالوريا يعني بثقه وبكل نجاح. يعني النقطه ديالكم تكون عاليه. فنبداو عارفين بلا بوط ميرفي، سي ان رومون اوتوبيوغرافيك داحمد الصفروي. يعني غادي نديرو ان شاء الله لا فيش دو ليكتور والريزومي وكلشي غادي ندرسو. يعني اول حاجه غادي نقراو لو شابيتر الاول. فنبداو لو شابيتر الاول مع الشرح. Chapitre 1. Le soir, quand tous dorment, les riches dans leurs chaudes couvertures, les pauvres sur les marches des boutiques ou sous les porches des palais. Moi, je ne dors pas, je songe à ma solitude, et j'en sens tout le poids. Ma solitude ne date pas d'hier. قالك في الليل ملي كلشي كينعس، اغنياء كيكونوا في الافرشه ديالهم، والفقراء كيكونوا تحت شرفات ديال المحلات اولا حدا القصور. قالك انا ما كنعش، انا كنبقى نفكر في الوحده ديالي وداك الثقل ديال الوحده ديالي. Je fous au fond d'une impasse que le soleil ne visite jamais un petit garçon de 6 ans, dresser un piège pour attraper un moineau, mais le moineau ne vient jamais. قالك كيشوف من بعيد واحد الزقاق، ان داك الشمس ما كتجورش داك الزقاق، يعني الزنقه مظلمه. وكاين واحد الطفل صغير عنده 6 سنين، دير واحد الفخ باش يصيد عصفور، ولكن داك العصفور ما كيجيش اصلا. Il désire tant ce petit moineau, il ne le mangera pas, il ne le martyrisera pas, il veut en faire son compagnon. قالك باغي داك العصفور، قالك ما بغيش ياكل ولا يدير شي حاجه خايبه، بغا غير يديرو يونسو. عارفين انه هو كيعاني من الوحده، يعني خاصو شي واحد يونسو ويخرجوا من ديك الوحده اللي كيعيش فيها. Les pieds nus sur la terre humide, il court jusqu'au bout de la ruelle pour voir passer les ânes et revient s'asseoir sur le pas de la maison et attendre l'arrivée du moineau qui ne vient pas. قالك رجليه حفيانين والارض فازقه، وكيبقى يجري حتى الاخر ديال الزنقه وباش يشوف الحمير كيدوزو، وعاوتاني يرجع يجلس حدا العتبه ديال الدار ويبقى يتسنى داك العصفور يجي، ولكن اصلا ما كيجيش. Le soir, il rentre le cœur gros et les yeux rougis, balançant au bout de son petit bras un piège en fil de cuivre. قالك في الليل ملي كيدخل للدار عينيه كيدخلوا حمرين وقلبه عامر، يعني يبقى في الحال ما صيجش داك العصفور باش يونسو، وكيدير عاوتاني واحد الفخ اخر بالنحاس باش يصيد داك العصفور. Nous habitions Dar Chouafa. La maison de la voyante, effectivement au rez-de-chaussée, habitait une voyante de grande réputation. قالك كنسكنوا في دار الشوافه، يعني كتكون عرافه، يعني شوافه، وديك الدار اللي كيسكنوا فيها يعني ملقبه بدار الشوافه حيت كتكون في ديك الشوافه. effectivement يعني كتسكن في الطابق السفلي، وديك الشوافه عندها واحد السمعه كبيره بزاف، une grande réputation.
Des quartiers les plus éloignés, des femmes de toutes les conditions venaient la consulter. قال لك من احياء بعيده العيالات يعني النساء من كل الطبقات كيجيو يزوروها. Elle était voyante et quelque peu sorcière, كانت شوفه وشويه مشعوذه. À tête de la confrérie des Gnawa, elle s'offrait une fois par mois une séance de musique et de danse nègre. كانت كتخصص كل مره في الشهر باش دير واحد الحفله احتفال كدير فيها يعني داكشي ديال القناوه ويعني دوك الطقوس والاجواء ديالها كديرهم من راسها. Des nuages de bourgeois emplissaient la maison et les crotales et les gambris nous empêchaient de dormir toute la nuit. كانوا واحد يعني بحال السحابات ديال البونجوا هو داك الجاوي قال لك كيعمروا الدار كامله ودوك النواقص ولي غامبري قال لك ما كيخليوهمش ينعسوا الليل كامل. Je ne comprenais rien au rituel compliqué qui se déroulait au rez-de-chaussée. قال لك ما كيفهم والو اشنو كطاري اصلا في الطابق السفلي يعني داكشي اللي كديروا الاحتفال الطقوس اللي كديروا الشوافه ما فهم والو. De notre fenêtre du deuxième étage, je distinguais à travers la fumée des aromates les silhouettes gesticulées. قالك من الشرجم ديالهم في الطابق الثاني يعني حيت لو ناراتور وكيسكن في الطابق الثاني قالك كيشوف واحد يعني داك الدخان اللي طالع من التحت من الطابق السفلي دوك الطقوس اللي كاينين الاحتفال طالع وكيجيو ليه على شكل هيئه كتبقى تتحرك. Elles faisaient teinter leur instrument bizarre. J'entendais des yo-yo. Les robes étaient tantôt bleu ciel, tantôt rouge sang, parfois d'un jaune flamboyant. قال لك كيسمع الزغاريت ومنين طل شاف كسوات يعني مره في الزرق مره في الاحمر ومره في داك الصفر اللي يعني فاقع يعني كيضرب في العين. Les lendemains de ces fêtes étaient des jours mornes, plus tristes et plus gris que les jours ordinaires. قالك الغد لي يعني الايام اللي كتجي من بعد هاد الفيت كتكون واحد الايام يعني فيها الضيم كحلي يعني خايبه بزاف ما كتكونش فيها ديك الفرحه و يعني الحياه يعني كيكون بحال كاين الموت يعني خايب داك الايام. Je me levais de bonne heure pour aller au مسجد, l'école coranique située à 2 pas de la maison. قال كيفيق بكري باش يمشي للمسجد يعني ليكول كورانيك حيت شحال هادي كانت ليكول تراديسيونيل عكس دابا ليكول مودرن كان كيقراو في الجامع وهاد ليكول يعني كاينه جوج خطوات على الدار يعني قريبه. Les bruits de la nuit roulaient encore dans ma tête, l'odeur du bon joint et l'encens m'enivraient. قالك دوك الاصوات ديال الليل باقيين كيضروا لي في راسي وداك الريحه ديال الجاوي وديال البخور دوختني خنقطو. Autour de moi rôdaient les genoux, les démons noirs évoqués par la sorcière et ses amis avec une frénésie qui touchait au délire. قالك حوله كيدوروا دوك الجنون ودوك الشياطين اللي مصيفطاهم يعني جايين من عند ديك الشوافه. لا سورسيير هنا كيقصد بها يعني لا فويونت الشوافه وكيجيو كيبقاو يدوروا حوله كيجيبوا ليه القشعريره يعني ما كيخليوش في خاطرو. Je sentais les genoux me frôler de leurs doigts brûlants, j'entendais leur rire comme par les nuits d'orage. قال لك يحس دوك الجنون انه كيقيسوه كيهروه بصبعهم وكيسمع الضحكات ديالهم فحال دوك يعني الليالي اللي كتكون فيها العاصفه يعني صوتهم مزعج. Mes index sur les oreilles, je criais les versets tracés sur ma planchette avec un accent de désespoir. يعني ما كيسمع دوك الاصوات ديال الجنون دوك الضحكات ديالهم يعني كيدير سبعانو في دنيه وكيبقى يغوت وكيقرا ديك اللوحه اللي فيها الصور يعني اللي قراهم في المسجد وكيبقى يغوت كيقراهم وبصوت يعني عالي بزاف. Les deux pièces du rez-de-chaussée étaient occupées par la chouafa principale locataire. يعني les deux pièces يعني جوج الغرف في الطابق السفلي كانت كتسكن فيهم الشوافه هي الوحده اللي كانت كتسكن في الطابق السفلي. Au premier étage habitait Driss Louad, sa femme Rahma et leur fille d'un an plus âgé que moi. في الطابق الاول كان تسكن دريس العواد ومرته رحمه وبنتهم اللي كبر منه بعام يعني لو نغاتور عنده 6 ans وهاد زينب عندها 7 ans يعني كبر منه بعام.
Il s'appelait Zineb et je ne l'aimais pas. قالك سميتها زينب ولكن ما كنحملهاش. Toute cette famille disposait d'une seule pièce. رحمة faisait la cuisine sur le palier. قالك هاد العائله كامله كتسكن في يعني في غرفه واحده، ماشي دار، غرفه واحده يعني فقط بيت واحد. ورحمه كانت كدير كانت كطيب في لو بالي، هو فحال المراح فحال الكولوار، كانت كطيب سمك كوزينه حيت ما عندهاش فين طيب. نو بارطاجيون افيك فاطمه بزويه لو دوزيام ايطاج. كانوا كيتشاركوا مع فاطمه بزويه لو دوزيام ايطاج حيت هما كيسكنوا في الطابق الثاني. Nos deux fenêtres faisaient vis-à-vis et donnaient sur le patio. قالك الشراجم كانوا كيشوفوا بعضياتهم، الشراجم ديال فاطمه بزويه وديال يعني لا فامي دو ناراتور كانوا كيشوفوا شراجم بعضياتهم يعني مقابلين. Un vieux patio dont les carreaux avaient depuis longtemps perdu leur émau de couleur et qui paraissait pavé de briques. يعني دوك الشراجم، ماشي الشراجم ولكن دوك العواد اللي كانوا في لو باسيو كانوا قداموا بزاف، مشى منهم اللون ديالهم وكانوا بالعود يعني تكال ليهم العود، ما بقاوش ولاو كيبانوا قدام بزاف. Il était tous les jours lavé à grande eau et frotté au balai de Doum. كانوا يوميا كيتسيقوا à grande eau، هي التسياق يعني النهار اللي كيسيقوا وكيتحكوا بالشطابه ديال الدوم. لي جنون ايمي لا بروبرتي. الجنون كان عزيز عليهم النقاوه. Les clients de la Chouafa avaient dès l'entrée une bonne impression de netteté et de paix qui invitait à l'abandon, aux confidences, autant d'éléments qui aidaient la voyante à dévoiler plus sûrement l'avenir. قالك الكليانات اللي كيجيو عند الشوافه كان كيجيو كتكون عندهم واحد يعني التفاؤل، يعني كيجيو فرحانين، يعني فرحانين عجبهم الحال اللي كيشوفوا ديك النقاوه وهادشي اللي كيجعل ان الشوافه دغيا انها تطلع على المستقبل، dévoiler plus sûrement l'avenir. Il n'y avait pas de clients tous les jours, aussi inexplicable que cela puisse paraître. ما كانوش الكليانات كيجيو يوميا، يعني ماشي يوميا عند الكليانات على لا شوافه. aussi inexplicable que cela puisse paraître, il y avait la morte saison. وهادشي كيدير بان راه كتكون لا morte saison يعني واحد الفتره اللي ما كيكونش فيها الكليانات، يعني كما كنقولوا بالدارجه ديالنا الوقت ميت، ما كاينش حركه. On pouvait en prévoir l'époque. Brusquement, les femmes cessaient d'avoir recours à des filtres d'amour, se préoccupaient moins de leur avenir, ne se plaignaient plus de leurs douleurs des reins, les omoplates ou de ventre, aucun démon ne leur tourmentait. فهاد الوقيته نيت يعني ملي كتكون ما كيكونش كليانات ما كيجيوش اصلا، ما كيكونوش كيجيو الكليانات كيعتنيو بريوسهم ويعني كيقابلوا شغالاتهم وما كيبقاش اللي كانت كتجي على شي مرض ما كتبقاش تعاني منه، يعني كيوليو بخير. وهكا نقدروا كنا وصلنا لفان دو لي فيديو. يعني درت لكم لا بارتي الاولى يعني لا باج الاولى، يعني نتمنى انكم تكونوا فهمتوا يعني كيف ما قلت لكم لو شابيتر الاول غادي نقسموه على لي بارتي باش تفهموا مزيان، يعني كل ريزومي. يعني هنا شنو قلنا في هاد لا بارتي اللي قرينا من بدايه الغومون دابا حتى هاد الاخر. قلنا يعني جدا لو ناراتور انه il souffre de la solitude، كيعاني من الوحده. ودرنا لا بريزونطاسيون ديال دار شوافه، يعني لي لوكاتير دو دار شوافه، شكون اللي كيسكن دار شوافه. قال كيسكن لا شوافه كتسكن في لو غير شوسي، يعني في الطابق السفلي. في الطابق الاول كيسكن دريس العواد سا فام رحمه لوغ في زينب، وفي الطابق الثاني كتسكن لا فامي دو ناراتور اي فاطمه بزويه. كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا هاد لا بارتي هادي، وما تنساوش لايك والاشتراك وفعلوا داك الجرس باش يوصلكم اي جديد غادي نلوحو. وقولوا لي في لي كومونتير شنو باغيين تكون في الفيديو الجايه، ما نغيروش بغيتو لي كور دو لونغ ولا بغيتو نكمل نيت في هاد لا بارتي باش يلاه نكملوها. يلا السلام عليكم.